تعتبر أكاديمية محمد السادس لكرة القدم مشروعاً ملاكياً يهدف إلى النهوض بكرة القدم الوطنية وتطويرها من خلال انتقاء وتكوين لاعبين موهوبين يشكل بعضهم اليوم العمود الفقري للمنتخب الوطني لكرة القدم الذي تأهل إلى نصف نهائي كأس العالم فيفا قطر 2022 لأول مرة في تاريخ كرة القدم العربية والإفريقية. والواقع أن هذا النجاح اللافت الذي تعيشه كرة القدم بالمغرب في كأس العالم 2022 ليس وليد الصدفة أو مجرد ضربة حظ، بل هو ثمرة عمل دؤوب يسهر عليه القائمون على الشأن الرياضي والمؤسسات المعنية من أجل تطوير البنيات التحتية الرياضية، بالإضافة إلى حكامة تسييرية جيدة لتحسين أداء كرة القدم الوطنية وتعزيز تنافسيتها، وذلك انسجاما مع الرؤية الملكية السديدة في هذا الشأن. ففي مارس 2010 أشرف الملك محمد السادس على تدشين أكاديمية محمد السادس لكرة القدم بهدف المساهمة في انتقاء وتكوين ممارسين لرياضة كرة القدم من مستوى عال من خلال وضع نظام تربوي يجمع بين الرياضة والدراسة. وقد جرى بناء وتجهيز أكاديمية محمد السادس لكرة القدم التي تعد ثمرة إرادة ملكية وفق معايير تجعلها تضاهي مراكز التكوين المهنية الأوروبية ذات الصيت العالمي، وذلك بغية الاهتمام بالشباب المغربي ومنحه الظروف الملائمة لتلقي تكوين رياضي علمي يخول له الممارسة في أكبر الأندية الكروية بالمغرب وأوروبا على حد سواء. وبعد 12 سنة من الممارسة نجحت أكاديمية محمد السادس لكرة القدم فعلا في تكوين وإنتاج لاعبين من المستوى العالي يلعبون اليوم للمنتخب الوطني لكرة القدم الذي ينافس في إقصائيات كأس العالم 2022 في قطر، والذي يحقق أفضل إنجاز إفريقي وعربي بوصوله إلى دور نصف النهائي، وكان من المرشحين للظفر بهذا اللقب العالمي. ويعتبر كل من اللاعب يوسف النصيري المحترف في نادي إشبيلية الإسباني، ونيف أكرد لاعب وستهام يونايتد الإنجليزي، وعز الدين أوناحي الذي يمارس في نادي أنجيه الفرنسي من أبرز خريجي الأكاديمية، بالإضافة إلى أحمد رضا التكناوتي لاعب فريق الوداد الرياضي، والذين ارتفعت أسهمهم في سوق اللاعبين العالميين بعد الأداء الرائع الذي يقدمونه طيلة أدوار هذه المنافسة. وحول هذه المنشأة الرياضية ذات المواصفات العالمية كتب موقع الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا على موقعه الإلكتروني في مقال خصص لتسليط الضوء على كرة القدم المغربية بمناسبة كأس العالم 2022 أنه من بين أسباب نجاح كرة القدم المغربية اهتمام الجامعة المغربية لكرة القدم بمنتخبات الأكابر للسيدات والرجال، وتواصل العمل على المدى القريب والمتوسط والبعيد لتحضير المستقبل من الآن، مشيرا إلى أن أبرز ما تحقق في خطط التطوير هو افتتاح أكاديمية محمد السادس لكرة القدم. ويروم مركب محمد السادس لكرة القدم الذي يشكل معلمة وطنية استثنائية بمعايير دولية تكرس السعي الحثيث للنهوض بقطاع الرياضة بالمملكة، والذي تم تشييده على قطعة أرضية تبلغ مساحتها 29 هكتارا، استضافة تحضيرات المنتخبات الوطنية والمنتخبات الوطنية الأجنبية الراغبة في إجراء معسكراتها الإعدادية بالمغرب. كما تعكس هذه المنشأة التي أنجزتها الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم العناية السامية التي ما فتئ جلالة الملك يوليها للشباب والرياضة، وكذا إرادة جلالته الراسخة في تمكين محترف كرة القدم الوطنية من جميع ظروف النجاح والتميز اللازمة من أجل تمكينهم من تمثيل بلدهم على أكمل وجه. شكراً على مشاهدة الفيديو، لا تنسوا تشجيعنا والاشتراك في القناة.